مرحبا بكم في فيديو جديد، معكم خوكم فيصل. نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم الجمعة ان شاء الله غادي تكون المباراة ما بين المنتخب المغربي وتونس. بالنسبة لهذه المباراة هذه تحت يعني الحمد لله تحتنا الفرصة على اننا نحضروا هذه المباراة هذه، وتنشكروا الدراري اللي تكلفوا لنا بجميع المسائل باش نكونوا حاضرين في هذه المباراة. وهذه المباراة كما تتعرفوا غادي يكون فيها الجمهور بزاف وغادي تكون فيها الصحافة، فلهذا يعني اتخذنا واحد القرار على اننا نديروا الاشهار للقناة وال projet ديال زطم تربح الفلوس. وباش يعني كما تيقول باش نديروا الاشهار خصنا شي حوايج. المهم هاد الحوايج هادو هما اللي غنبارطاجيهم معكم في هذا الفيديو هذا. كاين عندنا يعني اللباس الرسمي ديال زطم تربح الفلوس، المهم هذاك اللباس راه واجد. كاينه الموسيقى ديال الاغنية ديال زطم تربح الفلوس حتى هي راه واجدة، واجد المكبر الصوت. وكاين ال plaque، une plaque اللي غادي نبقى هزها في يدي، وفين ما يشوف فيها شي واحد غادي يشوف هذيك زطم تربح الفلوس، يعني يوتيوب زطم تربح الفلوس. وباش نصاوب هاد اللافتة هادي خصني شي حوايج اللي يعني غير مكلفين، ومنين يعني منين نوصل للدخله ديال ال terrain نقد نلوحها ولا يعني حتى ما خلاونيش ندخلها، يعني ما عنديش المشكل انني يعني نستغنى عنها. المهم غادي نستعمل الكارطون كما تيقولوا طيح عليا فابور، وغادي ن imprimer الوراق اللي غادي نلصقهم على الكارطون هذوك اللي غادي يتحسبوا عليا. صافي هادشي اللي كاين. بالنسبة للملابس هذوك غادي ندخلوا بهم. المهم دابا غادي ن partager معكم الطريقة اللي غنتبع باش نصاوب بلاكه ومكتوب فيها يوتيوب زطم تربح الفلوس. يلا خليكم معنا. المهم الخوت الطابلو ديالنا غيكون على هذا الشكل، غادي يكون في العبار ديالو يعني 28 على 30، وهاد ثلاثة هادو كما تتشوفوا قسمتهم على ثلاثة. هاد العبارات هادو قسمتهم على ثلاثة باش في l'imprimante ن imprimer ثلاثة ديال الاوراق وثلاثة ديال الاوراق، ومهم والخلفيه غتكون بيضاء. وهاد ثلاثة ديال الاوراق هادو غادي نلصقهم متابعين باش يعطيونا هذيك العبارة ديال زطم يوتيوب زطم تربح الفلوس. غادي ن imprimer هم ونلصقهم في الكارطون، ونصاوب واحد اليد ديال الكارطون اللي تكون صحيحه، يعني تحمل ليا يعني الحركات وتحمل ليا يعني ديك المدة ديال المقابلة. المهم الخوت اللبسه جات على هذا الشكل هذا، مازال ما كملت السبال ديالها. كاين هاد الفيسته هادي الا كان شوية د البرد، ماشي classe. زائد هاد الطربوش هذا. المهم كاين الطربوش، كاين الفيسه، كاين هاد التريكو هذا، كاينين هاد الليكات هادو. كاين الليكات وكاين الطربوش اللي في الحمر ما كاينش، كان ساعة ما عرفينا هو. دابا بقى لنا نلبسو السبرديله. المهم نتوضاو ونصليو عاد باش نكملو اللباس ديالنا. يلا شكرا.